ازيك يا وليد؟ تمام. ايه الاخبار؟ تمام زي الفل. كله تمام. كله تمام. النهارده نطلب ايه؟ يعني خلينا النهارده نطلب فرايد تشيكن، شاورما، هيلثي فود. لا يعني خلينا النهارده نطلب الحاجه الاكثر طلبا في السوق المصري في اللاين بتاع الشباب، الفرايد تشيكن او زي ما بيسموه البروست يعني. فرايد تشيكن محلاته كتيره فخلينا نجربه النهارده. اهلا بيكم في ريفيو جديد من ترابيزه. النهارده هنطلب فرايد تشيكن. اخترنا الفرايد تشيكن طبعا لانه ناس كتير بتحبه وفي عليه اقبال جامد، و عاوزين نقيم برضو طلبات كبرنامج هنطلب من خلاله كدليفري. اخترنا KFC وكنسز وبازوكا من الفرايد تشيكن. بالتالي دول اكتر حاجات بتطلب على الابلكيشن، يعني الاكثر انتشارا والاكثر متابعه. طب خلينا نفهمهم برضو ايه الطريقه اللي احنا على ضوءها بنقيم. احنا بنطلب اوردرات دليفري، فاحنا بنقيمها من وجهه نظر اللي بيطلب من البيت اوردر دليفري. فاحنا هنا بنقيم الاوردر من وقت طلبنا، تجهيزه اخد قد ايه في الفرع، ووصل لنا البيت او المكان اللي احنا فيه اخد قد ايه وقت. ده رقم واحد. ومدينا وقت قد ايه عشان يجي لنا. تمام. بنشوف برضو دقه الاوردر والباكينج وطريقه حفظ الاكل وهو جاي لنا. رقم 3 هنشوف السعر مقابل فاليو، السعر بتاع الاوردر مقابل الفاليو بتاعته والوزن والقصه دي. وبنقيمه برضو من ناحيه التيست والجوده والتمبريتشر والحاجات دي كلها. فاحنا هنقيمهم الثلاث براندات، والثلاث براندات موجودين في السوق المصري. KFC هي شركه امريكيه واخد وكالتها في مصر امريكانا طبعا. عمرها في السوق المصري تقريبا 69 سنه تقريبا. عدد فروعها في السوق المصري تقريبا 169 فرع. معانا الثاني اللي هنختاره هو كنسس. عدد فروعه في مصر تقريبا 13 فرع، بقاله في السوق المصري تقريبا 13 سنه. معانا الثالث بازوكا. طبعا احنا قلنا الاول KFC براند انترناشونال امريكي، معانا بازوكا براند مصري، معانا كنسس براند مصري. نيجي لبازوكا، عمره في السوق المصري تقريبا 7 سنوات، عنده 40 فرع داخل مصر وعنده فروع تانية خارج مصر، عشان لما نيجي نقارن يبقى نتاخد بعين الاعتبار كل فرع بقاله قد ايه في السوق. طبعا KFC عمر اطول، KFC باع كبير. هو يعتبر من اول بدأ في اللاين ده، فهو عنده باع كبير وعنده خبره كبيره. فالنهارده عشان لما نيجي نقارنهم نحط بعين الاعتبار كل العوامل دي عشان تبقى المقارنه منصفه ان شاء الله. يلا نبدا ب كنسس. هو اللي جه اول واحد. تمام. هو كنسس جالنا اول واحد، ومن وقت طلبه لحد وصوله اخد وقت التوصيل معانا 20 دقيقه بالظبط. 20 دقيقه 21 دقيقه صح كده؟ لا كنسس اخد 21 دقيقه بالظبط. 20 دقيقه بالظبط. كنسس 20 دقيقه بالظبط. طبعا كنسس من الحاجات اللي انا بحبها طبعا في الفرايد تشيكن، هو مميز. تمام. خلينا نعرف الباكينج بتاعه. الباكينج بتاعه كماتيريال بصراحه عارف انت، انا حاسس ان هو كويس، الماتيريال كويس. تمام. يعني بيحفظ الاوردر. بس خليني برضو كان اقول لك يعني اضيف لك انا ملحوظه، محتويات الاوردر، ملحوظه مهمه انا شفتها في الباكينج. انا شايف من مستوى الخطوره جدا ان الباكينج يطلع فيه دبابيس. الدبابيس دي عرضه تروح لطفل صغير يفتحها فياكلها جوه الكيس. ده ممنوع اصلا ان انت تدبس اكياس الدليفري ب دبابيس حديد. وانس ان هو طفل قاعدين على الترابيزه غصب عننا واحنا بنفرد الاوردر ممكن واحنا يجي بنطلع الاوردر ممكن فيبقى في كارثه عموما يعني. فاحنا بس شايفين سواء كبير او صغير الباكينج كويس جدا، ولكن ما نحطش دبابيس كتير الدبابيس ولا حتى دبوس. انا شايف ان هو الكيس يتقفل مره كده، هم جايبين الحاجه الهوت لوحدها، الثانيه الحاجه الكولد لوحدها، ويكون عليه الاستيكر. ده سيفتي. لكن بالطريقه دي انا شايف ان انا بضيع كل الافورد اللي اتعملت ده. ودي يعني ملحوظه طبعا ياخدوها بعين الاعتبار. ولكن برضو ان هو الحاجه اللي عجبتني ان هو مطلع الكيس البلاستيك فيه السوفت درينك، الحاجه البارده مع كل سلو مع حاجه بارده. فدي حاجه كويسه جدا جدا. دي من الحاجات الكويسه جدا. دي محتويات الاوردر. في الهاند جلافز، في كاتشب، وفي الكفر بس مش ستريتش او يعني مش متغلف يعني. تمام. مظبوط كده. نفتح ونشوف محتويات الاوردر. الاوردر ده كان اسمه في الاوردر ايه؟ فلاش. كنسس. الاوردر اللي احنا طلبناه كنسس فلاش. هو عباره عن البريد والفرايد تشيكن مع الفرنش فرايز.
2 بيسز 3 بيسز. 3 بيسز. اه طب ممكن نحطهم على الميزان، لان احنا طالبين كلها وجبات دينر، فعشان تبقى كلها زي بعضيها. نشوفوا على الميزان كام جرام بموبايلك تاخده كاوردر. هيظهر لكم دلوقتي على الشاشه الوزن ده كده وزن الاوردر بالبوكس اللي هم 3 بيسز اللي هو 576 576 جرام. تمام، ده شامل البوكس اللي هو 3 بيسز تشيكن فرايد. هنشوف دلوقتي ايه تقسيمتهم. و1 بان صح كده، والفرايز. تمام كده. بس اللي مش عاجبني ان فعلا ان البان مع العيش جوه السخن مع بيخلي البطاطس مش يعني خلينا نشوفها. اعتقد هيبقى التيست بتاع الفرايز شويه مختلف. بص انا عاوز اقول لك حاجه برضو، احنا اول ما فتحنا الدنيا متدربكه. اول ما فتحنا العلبه بص، هو المفروض ده باسكت الفرايز مش محطوط فيه الباسكت، محطوط على الاوردرات. مظبوط. عارف انت ممكن في الاوبريشن من الاستعجال معناه دي بقى حاجه غلط برضو، اللي هم بيرموا الفرايز على الاوردر ويقفلوه. فهو الاوردر جاي كبرزنتيشن مش احسن مش احسن حاجه بصراحه. مظبوط. تمام. طيب انا شايف برضو الكول سلو بارده كويسه جدا، والفي كولا. ايه رايك ناخد معاها حاجه ثانيه نبص عليها؟ عشان هم حاطين ناخد اللي جاي بعديه على طول. نحط ده كده على جنب. كي اف سي. وناخد كي اف سي اخد معانا في الوقت من وقت طلب الاوردر لحين وصوله 21 دقيقه بالظبط. بص هو كي اف سي كباكينج بصراحه الكيس اللي هو جاي فيه، عارف اللي هو ايه، يعني كيس عادي جدا يعني فقير جدا. كيس فقير جدا، عارف انت، مش مناديل كتيره جدا. اعتقد هنا التاني ما يعني كنسس الكولد جاي مع الهوت. شيل الكيس ده يا وليد، هات الكيس ده. تمام، دي محتويات الكيس. الفاتوره برضو محطوطه في الكيس. تمام. خليني اقول لك كي اف سي بصراحه خليني برضو انا اقول لك رايي برضو في كي اف سي. اول حاجه ان هو يجيب الاوردر كله السخن مع البارد. يعني الهوت درينك مع السوفت درينك مع التيشوز في كيس بلاستيك زي ده، كل واحد ده بيأثر على المنتج. يعني برودة المشروب هتأثر على جودة الموضوع جاي. بص عامل زي حتى بطاطس بارده. جودة المنتج. تمام. هو باعت برضك معاه الاوردر كول سلو. بص حتى البطاطس ممكن تكون، عارف انت، برضو مرميه مع الاوردر. فدي برضك من الحاجات اللي انا شايفها مش كويسه، ان هو الاوردر كله في شنطه واحده. تمام. خليني برضو اقول لك على حاجه مهمه. كام جرام هو وزنه؟ ده وزن الاوردر. خليني بس اتاكد هيظهر برضو على الشاشه من تصفيرها. اتاكد بس من التصفير. ثانيه واحده بس بيقرا. لا لسه هو متصفر. ثانيه بس كده. لا ما ظبطش، بس خليني اظبط الديجيتال. تمام كده. اوكي. شايف عندك كام انت وليد كده؟ لا اليونت انت جايبه اليونت مختلفه. كده مظبوطه. 588. كده الوزن بتاعه 588. ما احنا بنسجل عندنا. تمام كده كان كي اف سي الوزن 588 صح كده؟ كوزن. نفس القصه برضو مع كنسس، برضو الباكينج بتاع البطاطس برضو مرميه على الفرايد تشيكن. وبرضو معاها الوان بريد. تمام. ومعاها الوان بريد، ومعاها ال3 بيسز بتوع التشيكن. طيب احنا شايفين احنا جبنا سعر الدينر ميل بتاع كي اف سي جبناه ب 298. من كنسس جبناه ب 295، ففي فرق 3 جنيه. طيب احنا كان وزننا كام في كنسس؟ الوزن كان كام في كنسس؟ كان في كنسس الوزن برضو هتلاقيه مش قريب. 563. 500 كنسس 500 لا 576 76 صح كده؟ تمام، يعني قريبين لبعض جدا. يعني كي اف سي 588 كنسس 576، ولكن في الفاليو ماني الكنسس اقل من كي اف سي ب 3 جنيه صح كده؟ ناخد معانا ناخد القيمه مقابل السعر. بس عاوز اقول لك حاجه انا لاحظتها هنا. البريد
في الاثنين مش فريش. مم. بص الملمس بتاعه ماشي. بيتكسر. ناخد البراند التالت، برضه هنا بيتكسر، هنا ممكن يكون احسن شويه وهيبان معانا اكتر في آه. التيست. حط هنا. ناخد البراند التالت. تمام كده. تمام. ناخد البراند التالت اللي هو بازوكا. انا شايف بازوكا طبعا وصل لنا الاوردر وصل من لنا. بعد ما عملناه 42 دقيقه. احنا عملنا الاوردر في بازوكا وصل لنا بعد 42 دقيقه. فاحنا وقارن كده، كي اف سي وصل بعد 21 دقيقه، كنسس 20 دقيقه، فهو الافضل في وقت التوصيل ووقت التحضير. بازوكا وصل لنا بعد 42 دقيقه من طلب الاوردر، ولكن انا شايف ان هو اكتر واحد فيهم في حته الباكينج ده، ان هو مور سيفتي. زي ما قلنا ان طبعا هو عامل هنا الستيكر مش عامل دبابيس. هنا برضو اعتقد هتفرق في الباكينج شويه، لان هو ده الستيكر. قافل الباكينج مرتين اهو، الباكينج مرتين قفله كويسه، وحاطط عليه الستيكر طبعا، بس هو لزم على الشنطه فدمر شكل الباكينج خالص، يعني عمل بس اهو الريسيت عليه. محتويات الاوردر. البريد هنا جاي مغلف وفريش، دي حاجه حلوه جدا. انا شايف برضو الباكينج وجاي كخامه مع كويسه. العصير بتاعه، طالبين عصير جوافه صح كده؟ مظبوط. هنا الكفر جاي بالمنديل بتاعه، بالويت ناب بتاعه، في كفر. دي حاجه، ده المختلف ما بينهم. لكن كي اف سي وكنسس جايبين رامين الشوكه في مظبوط. الباكينج هنا افضل، محدد هنا اكتر. افضل. تمام. بازوكا 3 بيسز لوحدهم في ومفيش فرايز. 3 بيسز ومفيش فرايز في مفيش الدينر فرايز. بوكس. الدينر بوكس بتاع بازوكا مفيش فرايز. عايزين نوزنه. هنوزنه. صفر الميزان. حط كده. تمام. كام يا فيجو انت شايف من عندك؟ شوف اكتر بس. طبعا فارق في الوزن عن الاثنين التانيين، ده 479. تمام. فاحنا كده جبنا الثلاثه دينر، يعني ثلاثة زي ما هم. في كي اف سي اسمه هو الدينر ميل 3 بيسز. في كنسيز هو دينر، في بازوكا هو دينر. ولكن سعره في بازوكا دلوقتي هو الاقل سعر 218 جنيه. بس كوزن اقل لان مفيش فرايز. هو مفيش فرايز. فهو كده سعره 218 جنيه. الباكينج انا كنت شايفه في بازوكا احسن بصراحه. ولكن طبعا وقت التوصيل صعب جدا جدا. لا، وعلى فكره بص، يعني وقت التوصيل دي ليها كيس معين، انا حابب برضو اللي انا اقولها. انا طبعا لما لقيت الموضوع اتاخر كده برضو كان اتصلت بالطيار. الباكينج بتاع بازوكا افضل، بس انا شايف طبعا ان فرايد تشيكن وياخد 42 دقيقه من طلب الاوردر، واحنا طالبين كل الاوردرات من على الطلبات. الطيار برضو هنا عارف ثقافه الطيارين هنا برضو مش كلهم مش متدربين احسن حاجه. تمام. فهو اللي اخر اوردر، ده اللي انا اكتشفته يعني. هو انا كنت متابعه على الماب، عمال يلف ووقف في حته فتره طويله كده، وجاب لنا اوردر متاخر. خلينا نعمل تيست، لان دلوقتي احنا بنقارن بين حد بص ولا حاجه في 169 سنه وحد لسه جديد في اللاين. بصراحه واكتر واحد في سخن فيهم هو كنسس. انت عندك هاند كلابز؟ عندي هاند كلابز. وانا عندي هاند كلابز. يلا نبدا. ولو نبدا الاول بالكول سلو مثلا عشان ما ياثرش على التيست. وريني كده. لا التيشوز، التمبريتشر. بص انا هستخدم فahrenheit. ده مديني 141 اللي هو كنسس. كي اف سي مديني 102. ده مديني برضو 96. تمام. يعني اكتر واحد سخن فيهم. طب هم يلا بينا بقى عشان الاكل ما يبردش. بص بقى خلينا ناخدها واحده واحده. هناخد كنسس اللي هي وجبته
دينر ب 295 اللي هي فيها الكول سلو، فيها الفرايز، وفيها وان بريد. بان اللي هي البريد، وفي الثري بيسز. نبدا بيها الاول. كنسز. ارفع دول. ناخد الاول الكول سلو. انا بحب الاول الكول سلو عشان يبقى الطعم بتاعها اخف من الفرايد تشيكن، ما ياثرش عليها. فايه رايك نبدا بيها؟ يلا بينا. انا شايف ان حلو فريش، تحس اللي هو برضو عارف انت بس صوص الكول سلو قليل، الكرومب كريسبي كتير كده. اه ده كنسز اه وانا بصراحه حلو حاسس ان الكرومب برضو مش فريش، مش كريسبي قوي. لا انا الصوص انا شايفه ضعيف. انا عجبني بصراحه، بحب الصوص كتير. انا من ماشي. بحب الصوص كتير. بص زي ما قلت طبعا البريد كان عارف انت زي ما هو مكسر كده، مش فريش، مش احسن حاجه. خلينا نتست. تمام. وريني. فعلا الخبز مش فريش، انا حاسس ان هو مش فريش خالص. وشايف الفراخ مش كريسبي نهائي، يعني بص واخده هنا صدمه كده. يعني حتى الفراخ مش يعني بص الفراخ عامله ازاي، فيها زيوت كتيره جدا يعني، مش كريسبي يعني، مفيش خروشه الكريسبي. بص الزيوت قد ايه. يعني انا برضو حاسه مش يعني عارف انت تحس ان هي رطبه مش كريسبي. عارف الكريسبي بتشوف ال القطمه بيبقى ليها صوت. الفراخ من جوه انا شايفها كويسه يعني، مش يعني انا عندي لا هي لكن هي مش كريسبي. لكن الفراخ من جوه انا شايفها البريدنج كويس ماسك، بس مش كريسبي. اعتقد ان هو قفله فدرجه الحراره مع الوقت. بص انا عاوز اقول لك حاجه، في كنتاكي زمان مش من فتره كنت لما اخش الفرع اطلب اول طبخه، فاهم؟ حتى كنت ساعات الاقي اوردرات في الكابينت كده ما كنتش احب اللي انا اكلها، لان عارف اللي هي يعني مش ضامنها بصراحه. لكن لما كنت اخد اول طبخه كنت احس بالقرمشه، بحس بالاوردر فريش من جوه. لكن انا بالنسبه لي طعم الفراخ وكتتبيله كويسه، كفراخ وكتتبيله حلوه باينه، والفراخ باينه ان هي كويسه فريش. لكن البريدنج انا شايفه مش كويس. يعني البريدنج مش كريسبي ومش حاسس بطعمه اساسا. دبوس برضو بص برضو يعني حتى بطاطس بارده طبعا، بس كويسه يعني كتسويه كويسه، لكن بارده. يمكن احنا عشان خدنا شويه وقت في تقييم الاوردر والبطاطس ما بتتحملش، لكن كمان مزيته. ده كنسس. انت بتختار ايه؟ خلينا بقى ناخد اللي بعديه، كي اف سي. ناخد الاول الكول سلو زي ما اتفقنا، نعمل حاجات برضو اللي هي هتفرق. بس هنا في فرق شويه، انا حاسس في نوع الكابج الكرومب نفسه. هنا احلى، صوص احلى، حلو ريتشي صراحه، مقرمشه قوي. انا بقى اقول لك ان الكابج ده فريش، ده بقى يعني مش فريش قوي. لكن ده كان عجباني بصراحه الكول سلو حلو برضو. البريد شوف البريد، البطاطس مجلدعه مش احسن حاجه. هو البريد باين ان هو مش دول بطاطس شبيبي. نفس القصه برضو للتشيكن، مش بص لو باين في الكاميرا هتلاقي بص في كميه زيت باين الزيت. افتح كده من جوه. اللي تشيكن فيها حاجات بص تمام. انا بصراحه هي القطعه دي برضو كانت باين اكتر يعني، بس انا شايف البريدنج اقوى. يعني انا مسكت البريدنج الفراخ من جوه اهي، لا مستوي كويس، البريدنج بتاعه مقرمش يعني، دي ماسك يعني انا لسه ما بس هو لا البريدنج بس في حاجه شويه، الفراخ من جوه مش طريه زي الكنسس شاربه المارينيشن قوي. خلينا نشوف، بتحس اللي هي واخده الايه الطراوه بتاعه التشيكن.
الفراخ من جوه حاسس ان هي ناشفه شويه، او عارف انت هارد، عارف انت في القطمه بتاعتها. مظبوط. هو بريدنج كويس لكن التتبيله من جوه مش كويسه. طبعا انا مش متاكد، ولكن احساسي بيقول ان الفراخ دي مش فريش، مم. لان هي من جوه شويه مش مش اول طبخه زي ما قلت لك. مش لأنه زي كمان كنز. وانا بكتب الاوردر بتاع كي اف سي اداني 60 دقيقه. لكن التتبيله حلوه، عفوا البريدنج مم. حلو، بس هو العيش طبعا مشقق، مم. فهو اعتقد مش فريش نهائي. لما كلمتهم وتواصلت معاهم قلت لهم ده في الفرع قريب من المكان يعني. قال لي لا، ده غلط في السيستم. فلا بصراحه هو جه بسرعه، بس برضو بس بصراحه كواليتي مش مش احسن يعني حاجه. من جوه التتبيله مش احسن حاجه، ولكن البريدنج احنا عشان متربيين على التتبيله دي، البريدنج واخدين على مقرمش. تتبيله الكي اف سي. والكل طبعا عنده هي بصراحه حلو بصراحة. احلى من اه من كنسس. في اي كولد جاي مع بازوكا. لا، بازوكا العصير هو بس، صح بازوكا هو سعره الاقل. آه. هو النهارده ب 218 جنيه. مم. الوجبه 3 قطع بس مع البن الخبزايه يعني، مم. فقط لا غير. بس طبعا فيسز يعني قيمه مقابل سعر هو اقلهم، انا شايف ان هو مظبوط. لوجيك يعني. هو مظبوط. بيتكلم في 218 جنيه. هو بس موضوع الدليفري هو اللي اتاخر شويه. آه. فعلى فكره بص، كتيكتشر او بص الملمس بتاعه بتاع التشيكن عندي. لا انا حاسس بص، دي باينه التتبيله بتاعتها، وباين حتى اللي هي كريسبي شويه. بص لا، في حاجه تانية بقى، هدي بس قرب بس كده معايا، شوف الكلر بتاع البرودكت. يعني بازوكا فعلا جولدن براون. جولدن براون. هنا فاتحه وهاب بتاع كي اف سي. يعني هنا فعلا بتاعت دي كي اف سي اللي معاك. لا، دي كده بازوكا، اوكي. دي كنسيس، ده كي اف سي. اي كي اف سي جولدن براون. كي اف سي مش انا يعني انا يعجبني اكتر بتاع بازوكا. اللون ده انا بحب الحاجه المستويه كويس. مظبوط. لكن حتى البريدنج بص هنا، احنا ليه بنقول هي اقواهم فبريدنج انا شايفه لان قدامي. الجولدن براون بيسوي الفراخ كويس. اسمع بس الصوت، اسمع بس الصوت. مظبوط. يعني انا شايف ان بازوكا ده بازوكا. خد بقى التاني. مفيش. بس هنا بص بقى، بص هنا لا هنا البريدنج قوي في الكواليتي والتيست. بس مع هو جاي بارد انه برضه. خد وقت اكتر. خد وقت اكتر. فخلينا برضو نشوف ده بتاع كنسيس، نرجعه اللي هو الفاتح قوي بتاع كنسيس ده. فاتح قوي يعني، انا بصراحه مش. وده بتاع كي اف سي. نشوف بتاع بازوكا اللي هو اتاخر علينا. بص التشيكن برضو من جوه سو فار سو جود. لا انا شايفه تشيكن من جوه ممتازه، حتى الريحه طالعه لي يعني مفيش فيه زفاره خالص. التيست حلو، التتبيله باينه. انا حاسس ان في تتبيله معموله يعني، انا حاسسها شامم التوابل. البريدنج بيقرمش من جوه. لا كمان القرمشه هنا ظاهره جدا في في بازوكا. لا بازوكا في التيست يكسب بصراحه. انا بالنسبه لي بازوكا لافلي يعني، محبوب حلو فعلا. والفراخ باين هي فريش جدا، التتبيله واخده حقها. العيش كمان جاي في كيس لوحده. فلا بصراحه. طب خلينا نقيم كده الثلاثه كده في البيسز اللي احنا كاتبينها. انت تدي كام كنسز؟ كام من 5؟ كنسز بناء على التقييم بقى. هو كنسز كان اسرعهم النهارده في الدليفري تايم. مظبوط. الفاليو كويسه بتاعت الاوردر. هات الدرينك كده. الفاليو بتاعت الاوردر كويسه. طيب تمام كده. الفاليو بتاعت الاوردر كويسه، فاليو مقابل كويسه. بالنسبه لي كي اف سي برضو كان نفس القصه، التريب تايم. بس طبعا متهيألي كنسز هو اللي فيه صح؟ في كولا انا مش فاكر. مظبوط. في كولا. مظبوط. لكن انا بالنسبه لي هديك برضو الجزء من اللي احنا وصلنا له دلوقتي. انا شايف ان كنسز قلنا كان الوقت بتاعه كويس، الفاليو مقابل الفلوس كويس. ولكن كان عندي تحفظ على موضوع الباكينج والدبابيس. وبرضو البريدنج بتاع التشيكن مش احسن حاجه. فانا بالنسبه لي ادي الكنسز بمنتهى الشفافيه، اديله حسب السكور كده 3 من 5.
انا عاجبني اول التتبيله بتاعته، وعاجبني كمان الكول سلو بتاعه. انا هديله 4. 4 من 5. بالرغم من اللي هو فرق في اللون في التسويه، بس انا وانا باكل التشيكن حاسس ان هي مستويه وطريه من جوه. ممتاز. فاهم؟ فانا اديله 4 تدي بصراحه. كام كي اف سي؟ كي اف سي بصراحه عارف انت تحس اللي هو برضو مش مرتب، مش منظم زي بازوكا كده. الفرايز جايه مجلدعه يعني عارف انت تديله كام من 5؟ اديله يا سيدي ما 3 من تهربش 5. ما تهربش من السكور. هتقول لا 3 من 5 بصراحه. هتقول 3 من 5. يعني انت مدي كده بازوكا كي اف سي 3 من 5. مم. انا هقول لك برضك ايه تحفظي. انا هدي الكي اف سي برضك يمكن الرقم هو نفس الرقم لاسباب كتير. اول حاجه هو الاقدم في السوق، هو الشركه الاعرق، فانا انا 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 شايف هو يعني مفيش داعي ان هو يوصل للمرحله دي، بالعكس هو المفروض على اللونج تيرم ان هو بقى الاقوى. انا ما عجبنيش برضك قصه ان الحاجه كلها تجيلي في شنطه بلاستيك، والكولا على وكل حاجه مظبوط، متدربكه البارد على السخن. فانا اتفق معاك ان اديله 3 في 5 ان هو اكثر وقتا. اللي فاجئني بقى بصراحه 3 من 5. بازوكا لانه على اديله فكره 4 هو ونص. بالنسبه لي اكتر واحد مزعج ان انا هو فعلا بقول لك هو وصل للاوردر بعد 42 دقيقه. ده في حد ذاته بالنسبه لي انا مشكله. انا اديله 4 ونص عشان انا جالي في الاخر حاجه انا اتبسطت منها. تمام. كواليتي تديله كام؟ كريسبي هديله 4 ونص. ده احنا اول مره نتفق. انت 4 ونص برضه معايا؟ لا انا لسه ما قلتش. طيب. بس احنا اول مره نتفق لان انت دايما ميولك ايوه دايما. مش على فكره. ما هو بس اقول لك على حاجه، الحلقه اللي فاتت انا كلمتك في براند، فانت كل ما اكلمك في براند تقوم مديني براند انترناشونال. بس انت بتعجزني يعني. لا يعني بس دايما اول مره احس ان انت بتماين شويه وقواعد ومقاييس حلوه، فعشان كده بجد يعني بنروح له. تديله كام من 5؟ 4 ونص. 4 ونص. عشان اتبسطت من الطعم انا بصراحه مستغرب بس عادي ماشي. لا 4 ونص. انا هقول لك برضو انا شايف الوقت اللي اخده بازوجه، انا بالنسبه لي بحب الحاجه اللي تيجي لي مظبوطه في وقتها. انا من المدرسه دي، ولكن انا من المدرسه الثانيه برضو ممكن تتاخر عليها شويه بس يبقى في مصداقيه وتحافظ على الحاجه اللي انت اديها لي، الكواليتي بتاعها مظبوط وسليم طول الوقت، يبقى دي حاجه شابوه. فنقول حتى لو احنا طالبينه دليفري، يعني احنا مش لا احنا طالبين كل من على طلبات. فهو يعني دلوقتي الطلبات داخله في القصه ان هم هي الاجريجيتور اللي بتلعب مع كل، فطلبات وصل ما هو نفس اللي وصل لنا من كي اف سي هو اللي وصل لنا من كذا يعني. فهو بازوكا مالهاش علاقه يعني فعشان كده احنا ممكن النهارده جماعه الطلبات يقدروا يعرفوا النقطه كانت فين. هل المشكله كانت في الستور تايم؟ لان احنا لما تبعت اوردر من عندك من على الاب هو بيروح الستور، فالطلبات هنا بيقدر يحسب الوقت التحضير بتاع الفرع بيبعته لك على الابلكيشن. تمام كده احنا عارفين الاوردر اللي جاي، فاحنا بنقول احنا طلبنا من الثلاثه طلبات عشان يبقوا نفس التقييم، ويبقى احنا حطيناهم على نفس الاجريجيتور ونشوفه هم الاثنين. ممكن نقول لبعد المسافه ماشي هندي الريزو، بس انا معاك. انا زي ما قلت لك انا هدي البازوكا هديله 4 لسببين. السبب الاول بالنسبه لي رقم 1 مش رقم 2، السيفتي، ان هو مطلع لي الباكينج معمول مرتين وعليه لزقه مش دبوس مش فهو يعني اهم من ان انت تاكلني تحافظ على صحتي. مظبوط. اهم من انت تاكلني ان انا ممكن يبقى الاوردر ده رايح لابني في البيت فيتفتح فيبقى فيه كارثه. ودي حصلت قابلناها كده في المطاعم. احنا لينا باع كبير قابلنا في موقف. انا مره جالي كومبلين من الكومبلينز ان في حد بيفتح سندوتش شاورما فلقى جواه دبوس. انت متخيل؟ فبتقول لك انا جبت من بق ابني. فانا من مدرسه سيف رقم 1 و2 و3 و4. بازوكا بصراحه هو فبازوكا النهارده هو اعلاهم في حته الباكينج. تمام كده. كمان الكفر فيه المنديل وفيه ومتكفور حتى البريد. طبعا برضو جايب الكيس بتاعه متقفل كويس وفريش. ده بالنسبه لي شابوه بصراحه. ان انا كنت متوقع عكس كده. يعني انا متوقع ان هو جاي متاخر، فهو اكيد يبقى عنده مشاكل تانية قابلتها في الاوردر بتاع النهارده. هو انا نقصت بس منه عشان هو الاوردر جاي بارد. ده اللي خلاني نقص تاني حاجه التيست بتاع الكريسبي بتاع كل الثري بيسز. انا شايف شابوه للتتبيله الفريش بتاعت الفراخ فعلا من جوه بيضه. ده بازوكا الريحه حلوه، الكريسبي حلو. فانا انا اديله مش اكون فير اديله 4. انا 4 ونص. 4. فاحنا الاثنين متفقين النهارده. ده حاجه كويسه جدا. لا تمام. ان بازوكا النهارده هو الافضل في التقييم. لان الفرايد تشيكن انا اول مره اجرب الثلاثه مع بعض، فقدرت احكم. يعني عارف انت اللي هو ايه، يعني حكم عادل. اللي انت قدامك الثلاثه، قدامك التيكت تايم بتاعهم، قدامك الكواليتي بتاعتهم، قدامك الالوان وطريقه الطهي بتاعتهم. لا انا النهارده بصراحه انا مبسوط من الريفيو النهارده. انا مبسوط برضك من الريفيو للاسباب وشابول بازوكا.
طبعا هي بازوكا 7 سنين في السوق المصري، مم. دي حاجه تتحسب له. 40 فرع انترنال داخل مصر، عنده فروع بره مصر. مم. فان هو 7 سنين وهو فيسز النهارده مع حد عنده 169 فرع 69 عاوزينك سنه تستمر كده بازوكا. بازوكا في السوق آه. المصري، فدي حاجه كويسه ليه. مم. الشيء الثاني هو بنتكلم في 7 سنين، ممكن يكون اتاخر عليا زي ما بقول، بس هو في الاول وفي الاخر ما اداني مش غلطه quality. بازوكا بقى، احنا قلنا في الاخر لما انا كلمت اه الطيار قال لي اللي هو يعني عارف انت حوارات الطيارين اللي هو مش عارف اخوانا بيسحب فلوس مش عارف ايه طبعا احنا عايزين بقى نقول رساله فطبعاً لكل اخواننا وحبايبنا الطيارين اللي هم يعني اجمل حاجه موجوده في اللي هم دايما شايلين الاوردرات في البرد وعلى المكن وهم بيشيلوا اصعب مرحله. طبعا احنا ليهم كل تقدير واحترام. هم طبعا جنود مجهوله، يعني كل الطيارين دول يعني انت متخيل وقت البرد ووقت كل طبعا بيوصل قاعده وليها اوردر. شواذ يعني مش دايما الناس ولكن كلها دايما بتكون- بنحفزهم ان انت ما تضيعش مجهود الفريق ده كله. المطعم ده كله شغال من مظبوط. اصغر حد لاكبر حد عشان يوصل اوردر كويس في وقت كويس، فعايزين نحافظ على ده. ما احنا برضو بنوجه رساله للطلبات، محتاجين نشتغل على موضوع التدريب شويه. اختيارنا للموظفين الدليفري يكون برضو بشكل مدرب ومناسب، بحيث ان احنا ما نقعش في المشاكل دي تاني يعني. بس ان شاء الله الاوقات الجايه هنبدا نعمل فود بلوج اكتر. احنا الفتره دي بنعمله من البيت، بحيث نقيم الدليفري وانت كانك قاعد في البيت، ونقيمه بشكل علمي اكتر عشان نقدر ندي الصناعه حقها وندي كل حد حقه. وحتى لو حد ما عندوش اي اويرنس عن الحته دي، يبتدي من النهارده يفهمها ويتكلم فيها، فيبتدي يوم بعد يوم الصناعه بتطلع معانا، يوم بعد يوم الدنيا تتطور، يوم بعد يوم الدخل يزيد لكل فرد فينا. فان شاء الله الفتره الجايه كمان هنعمل بلوجات من جوه المطاعم تحت، فيبقى تقييم اكتر. مش يعني السكور مش يكون من 5، قد يكون من 10، لان بقى هنقيم التجربه والنظافه نبص على الكيتشن، والهوسبيتاليتي، نبص على السيرفيس، الفود نبص على سيفتي، النظافة. الايزو. آه. نقدر نفيد المجال كله، حتى لما يجي لنا حد من بره زي ونعمل له ريكومنديشن. احنا النهارده بنتكلم بمصداقيه، فهو يبتدي يطلب، فيبتدي يثق في المنتج، فيوم بعد يوم يبقى في ثقه في السوق المصري. عايز اقول لك ان صناعه الاف ام بي دي كلها قايمه على حاجه واحده، الثقه. لو انا النهارده قلت لي انا هديك كيلو فراخ بالرقم ده، انا هديك الكيلو فراخ هديهولك بالكواليتي ده. الثقه هي اللي بتبني، مظبوط. مش اي كلام بيتعمل او اي حاجه بتتعمل او اي فود بلوج. واحنا لا، احنا لازم كل حاجه يكون فيها مصداقيه وشفافيه. فبالتالي احنا هندعم كل حد كويس، فهيجي يوم من الايام احنا كلنا كويسين وكلنا شطار وكلنا ممتازين. ده في حاله ان احنا فعلا بنشرح كل حاجه بمصداقيه ومن علم ومن فهم ومن اكسبيرينس. انا من بشكر طبعا بازوكا، تمام. و ان شاء الله الحلقات الجايه نقدر نقيم فيها عدد كبير من التايبس اوف فود. و شكرا لمشاهدتكم للبرنامج، وان شاء الله الحلقه الجايه هتكون اكتر من تقييم. شكرا.